اروحي معايا صاحبتي نشوفوا وصفه ال petit four في رحبه. قبل ما نشوفوا الوصفة j'aime و commentaire و abonner ونروح نشوفوها في رحبه. في ال pétrin درت هنايا 250 غرام تاع دهان، ودرت قرصة تاع الملح، درت زوج حبات تاع بيض، ودرت ربع مغارف كبار تاع ماء وربع مغارف كبار تاع زيت كما راكم تشوفوا فيها، ودرت هذا الكاس تاع السكر اللي يرفد 220 مليلتر. ديروهم كاع في رحبه وطلعوهم بال batteur حتى الخليط تاعكم يبيض. ديروهم على اعلى درجه اللي يقول لي بيض هذاك ال mélange تاعكم. هنا راهي تطلع بشوية، دوك نوري لكم الدرجة اللي توصلوا لها. يليق كيما هكا بيض. هنا طفوا وتزيدوا له زوج تاع المكونين. نزيدوا اللحظة اللي هي عندنا زوج مغارف تاع لحظة مايزينا، لا مغرف تاع لحظة ومغرف تاع مايزينا، ونعاودو نطلعوا غاية. هنا صاي هنا نحبسوا. لما عندكمش ال pétrin ديروا بال batteur. هنا درته في باسينه normal باش نقد نخدم بها غاية. صفيت هنايا معاكم la vanille. هنا الكاس الاول تاع الفارينه، وعندكم مغرف صغيرة تاع خميره الكيميائية، مغرف صغيرة تاع قهوة. تلموا غاية حتى تحصلوا على عجين. هنا راني زدت المغرف تاع الخميره. كي تحصلوا على عجين كيما ما ديروهش. هنا درت ربعه انا كيسان تاع فرينه، وكل واحد الفرينة تاعه لا تشرب ولا ما تشربش، تسمى ديروا بشوية، ديروا ثلاثة في الرابع بشوية لقد تكون مطلوقه شوية. خليتها هي واحد 10 minutes هكا، وجيت درتها في poche. Pourtant انا la douille هادي ماشي تاعه، ماشي تاع هاد الكاطو اللي قد تجيبوا لي فيها بزاف سنين. دخلوها الطيب، تكونوا حامين الفرن على 180 درجه، كي تدخلوها الطيب على 160 درجه تشعلوا من تحت وتطلعوا ال plat كاع من الفوق، ونتحصلنا على هاد النتيجة. لصقوا بال confiture وديروا النص برك، تبغوا كيما تبغوا نتوما. هنا في الشوكولا انا درتها كيما تنتبع في المحلات تاع النص، وهي النتيجة. وبصحتكم، الى فيديو اخر. كاش حاجة سقسوني نرد على خواتاتي.